الماتش ديال المغرب مع زامبيا سالا ب1-0، وكان رجل المقابلة هو المرابط، البيت اللي ماركاه زياش. الماتش في حقه كان صعيب لأن كانت درجة الحرارة والرطوبة، ولكن الضغط العالي اللي داروا الفريق الوطني المغربي خلاهم يماركيو البيت، ماركاه بال gauche. كان واحد الحركة دارها زياش بزاف ديال الناس ما فهموهاش، هو بغى يقول لهم خصك تسكت، والهدف اللي ماركا قدموا الركراكي لانه وقفوا ماتش. وناحي دار ماتش زوين، ونفس اللعيبة اللي كان دار هذاك دارها تا اوناحي، ولكن فهموها بزاف ديال الناس فهموها غلط. هما المغاربة ما كيقصدوا والو، كيف الركراكي تا هو ما قصد والو في هاد l'affaire، بغى يتصافح معاه ولكن وقع مشكل. message خفيف ظريف البوفال، عافاك بقى تطلق كره ما تبقاش تقلب بزاف. لي هضر معاك بنادم وقلت لك قلبوا على المغرب، وسيدي ما غنكونوش بحالكم، وسيدي حنا ديرونا كور كاع، يلا وفر.